بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.